السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة باستخدام خيط القطيفة لتكوين بطانية بيبي أو مفرش سرير. أتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 6. بفضل أضاعف 6 6 6 6. بستخدم فيها غرزة البريد الأمامي والبريد الخلفي بأعداد معينة هنشوفها مع بعض دلوقتي. هستخدم معاكم خيط قطيفة، هو خيط هيمالايا زي ما احنا شايفين. طبعا تقدري تستخدمي الألوان اللي انت حباها. هو الخيط بيكون 100 جرام، هو مش كاتب هو بيكون كام متر، لكن هو عامة 100 جرام. هستخدم معاه إبرة رقم 5 مليمتر. بسم الله الرحمن الرحيم. نخلينا في اللون البينكي دوت، بيكون جميل جدا. اول حاجة طبعا ببتدي اعملها، بعمل مجموعة سلاسل مكونة من مضاعفات رقم 6. هسيب مسافة من الخيط وابتدي الف الخيط حلقة على الهواء. هدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. اللونين دول ماشيين مع بعض جدا. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. برجع تاني. 1 2 3 4 5 6. كمان 1 2 3 4 5 6، وهكذا 6 6 6 6 لغاية ما اوصل للمقاس او الحجم البطانية اللي احنا عاوزينها. 1 2 3 4 5 6. انا شايفة المقاس ده كويس جدا وكفاية ان احنا نشتغل عليه. انا بس بوريكم مجرد ماكيت صغير، بس الغرزة سهلة جدا وبسيطة، وممكن تكوني منها كمان كوفية وشال مستطيل بنفس الخيط بنفس الغرزة. بسيب بقى من سلاسل البداية 1 2 3 4 واروح في الغرزة رقم 5. ابتدي اكون عمود بلفة. ازاي بكون عمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، بقى معايا حلقتين. هدخل في الحلقة الخلفية للغرزة رقم 5، اسحب الخيط واخرج. بيكون عندي على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، بيبقوا 2، بلف الخيط واخرج منه، وبشتغل غرزة عمود بلفة فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل لنهاية السطر. السطر الاول كله هو بيكون مجرد عبارة عن اعمدة بلفة فوق كل غرزة بتقابلنا. بشتغل غرزة عمود بلفة واحدة في الحلقة الخلفية، بكمل لغاية نهاية السطر، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. كده بكون خلصت السطر الاول وهو كله عبارة عن مجموعة اعمدة. ابتدي ارتفع 1 2 3 سلسلة، وهلف شغلي الناحية التانية. هبتدي اشتغل اول 3 عمود باعمدة امامية، وبعديهم 3 عمود باعمدة خلفية، وارجع 3 امامي 3 خلفي 3 امامي 3 خلفي. وطبعا هنشوف الشكل مع بعض. اول غرزة خلاص انا اشتغلت فوقيها، فالفراغة هنا مش هشتغل فوقيها. طيب بما اننا بنشتغل اول 3 غرز بغرزة امامية، لو حابين تشتغلوا 3 سلاسل وتبتدوا تكملوا على الاتنين اللي بعديهم مفيش مشكلة. وفي النهاية طبعا بنشتغل على اخر عمود بغرزة عمود عادية، وده بيكون اسهل لكم. اما اذا عايزين تشتغلوها امامية برتفع سلسلة واحدة بس وبشتغل من الامام عادي، بس دي الافضل لمنى. هلف الخيط على الابره. انا كده اول واحد اشتغلت فوقيه السلاسل، تاني واحد هو المفروض اشتغل عليه، بيكون قبله فراغ وبعده فراغ. بدخل من الامام في الفراغ اللي قبله، وارفع العمود عندي على الابره، اسحب الخيط واخرج من تحته. عندي على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. يبقى كده 1 2. رقم 3 بكرر، الف الخيط، بدخل في الفراغ اللي قبله، ارفعه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى كده 1 2 3. التلاتة اللي جايين هيكونوا خلفيين. طب ازاي بشتغل بريد خلفي او عمود خلفي؟ وكلمة بريد يعني عمود يمني. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة. المرة اللي فاتت كنت بشتغل من الامام، لكن لما بقول خلفي يبقى من الخلف. باجي هنا من الخلف، بدخل في الفراغ اللي قبل العمود. المرة دي بقى مش هرفع العمود على الابرة، لا هنزله هو، ادفعه تحت الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده. كده انا في خلف الشغل. اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من 2، بقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين كده. 1 2 بردك خلفي زي ما قلنا، 3 خلفي و3 امامي، وهكذا. تالت 1 خلفي، بالشكل ده. ارجع 3 امامي من الامام، 1 2 3،
باجي قبل العمود ارفعه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده من الامام. ببتدي اكمل العمود زي ما احنا عارفين بشكل طبيعي. هلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. العمود رقم 2، العمود رقم 3. نفس الغرزة لو حابة تشغلي بيها بلوفر بالخيط الصوف هتكون جميلة، لو حابة تشغلي بيها كوفية او شال مستطيل، لو مش عاوزة تستخدمي خيوط الفرو تستخدمي خيوط الصوف العادية او الخيوط القطنية. 3 خلفي و3 امامي، وبفضل بقى اكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين ده شكل الشغل معانا. اخر 3 غرز بيكونوا عندي امامي كده، 1 2، واخر واحد فيهم يا بنات في اخر سلسلة ارتفاع بدخل اشتغله عمود بلفة عادي. افضل انك اول غرزة واخر غرزة تشتغليها ايه عمود عادي يا بنات. السطر اللي جاي بيكون عكس السطر اللي احنا اشتغلناه. يعني لما بشتغل هنا امامي فوق مثلا الاتنين دول امامي، لما بلف الناحية التانية واجي اشتغل عليهم هم هشتغل عليهم خلفي عشان انا عاوزة الشكل البارز يكون للجهة دي. ولما بعد الشغل الناحية التانية بيكون كده عندي ده الوش بيكون هو الظهر. تمام يا بنات؟ هنعرف دلوقتي. 1 2 3، وبنعتبر نفسنا اشتغلنا بلف شغل الناحية التانية واشتغلنا فوق اول فراغ. هنا بقى عندي شايفين انا لما بعد كده الاتنين دول كانوا امامي، لما هعدل للناحية التانية انا عايزة الوش البارز يكون للناحية التانية للخلف، خلف الشغل اللي انا قدامي دلوقتي ده وشه. تمام؟ اذا هشتغل عليه خلفي، يعني هلف الخيط وهاجي هنا من الخلف بعكس بقى الاماكن، يعني فوق الامامي بشتغل خلفي وفوق الخلفي بشتغل امامي. هشتغل كده 1 خلفي، واللي بعده كمان كان امامي تحت، يبقى فوق هيبقى خلفي كده خلفي. طيب عندي هنا دول 3 كانوا تحت خلفي، هنا دلوقتي هشتغل عليهم امامي. ليه؟ لان الوش البارز عندي دلوقتي في وشي انا امامي. تمام؟ هبتدي اشتغل عليهم 3 امامي بعكس الاماكن. تحت كان خلفي، فوق هيكون فوقيه امامي. تمام كده؟ 1 2 3. ليه؟ عشان يدينا نفس الشكل زي ما احنا شايفين. نمشي في كل السطور بنفس الخطوط، نفس الواجهة اللي احنا ايه عاوزينها. ال3 اللي تحت كانوا امامي، كانوا خلفي، هنا كانوا امامي هيكونوا خلفي عفوا. هما كده امامي يا بنات، بارزين للامام من الناحية دي. من هنا انا عايزة الوش البارز الناحية التانية فهشتغلهم خلفي، عكس دايما بعكس الاماكن. تحت كانوا امامي، فوق بنشتغلهم خلفي. 1 2 3. دول كانوا خلفي بشتغلهم امامي لامامي الشغل زي ما انا. طبعا بصوا بعرف منين بقى اشتغل امامي ولا خلفي؟ زي ما الشغل بارز قدامي، لو انا شايفه الشكل البارز في الامام بشتغله امامي، لو شايفه الشكل البارز خلف الشغل بشتغله خلفي، وهكذا. بكمل بقى لغايه ما بوصل لنهايه السطر وبعد كده ارجع لكم تاني. في نهايه السطر زي ما احنا شايفين اخر 3 اعمده، هنا الوش البارز لفين؟ من غير ما اقول بقى تحت كان ايه ولا فوق، الوش البارز لجهة الخلف. هشتغل 2 خلفي اهم، 1 2، واخر غرزة عندنا بتكون ايه يا بنات؟ بتكون عمود بلفة عادي فوق 3 سلسلة ارتفاع. 1 2 3 بالشكل ده. 1 2 3، والف شغل الناحية التانية. الشكل البارز فين يا بنات؟ اهو الامامي ده بشتغل عليه امامي، اما الشكل البارز هنبص نلاقي في الخلف هنا فبشتغله خلفي، امامي خلفي امامي خلفي امامي. وطبعا 3 سلسلة ارتفاع بقفل فيها العمود الاخير. زي ما احنا شايفين دي بتكون شكل البطانية بتاعتنا، سواء بطانية بيبي او مفرش سرير. سهلة جدا جدا وجميلة، وطبعا خيوط القطيفة زي ما احنا شايفينها جودتها مميزة جدا، بتدي دفى رائع، ومش محتاجة منك طبعا انك تعملي اي شكل او تشكيل فيها. لو حابة في النهاية انك تحطي شراشيب اوكي، مش حابة مفيش اي مشكلة، شكلها جميل. الغرزة من الوشين دبل فيس بتكون شكلها حلو جدا وجميل.
مش هطول عليكم، دي كانت فكرة الفيديو النهاردة لعمل بطانية بيبي او مفرش سرير سهل وبسيط، وممكن بنفس الطاقية تعملي منها كوفية حريمي او رجالي، بس تختاري طبعا الالوان المناسبة لكل جنس منهم. اتمنى طبعا ان هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا ان اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.